أنا نقيب أول شادي جلبي من إدارة المخابرات العامة، فرع 251 قسم 40. رئيس الفرع العميد توفيق يونس. رئيس القسم العقيد حافظ مخلوف. الضابط المسؤول عني المقدم محمد عبد الله. وهذه هويتي. شو أول مهمة كلفت فيها؟ كلفت من المقدم محمد عبد الله بقمع مظاهرة نسائية جانب الجامع الأموي، واعتقلت الناشطة السياسية مروى الغميان. شو المدن اللي طلعت على قمع؟ على دوما وحرس وغوطة الشرقية وزبداني ومضايا. شو كان اختصاصك؟ قنص. كم متظاهر قنصت؟ شي 7. سنة. طلعت على المداهمات؟ طلعت على المداهمات، على زبداني ومضايا. شو كنتوا تعملوا وقت تفوتوا تداهموا البيت؟ نسرق المصاري والذهب ونعتدي على النسوان والأطفال. مين كان يعطي الأوامر للضباط؟ يجتمعوا مع ضباط إيرانية، ويمكن في مع عناصر بس نحن ما نعرفها. عناصر مني؟ من إيران، من الثوري الإيراني وحزب الله. شو نصيحتك لعناصر الأمن؟ نصيحتي لعناصر الأمن الانشقاق عن النظام وانضمام إلى الجيش الحر، لأنه بشار ساقط ساقط لا محال. طيب بدي أسألك سؤال، كيف كانت تطلع مسيرات تأييد؟ تجينا برقية بإطلاع مسيرة تأييد لسيد الرئيس، واللي ما يطلع ينزلوا على السجن.